بغيتكم تسمعوا هدرتي وتشجعوني، وإلا ما عجبكم كلامي عذروني. بكثرة الهم والزمان قهروني، اسمع قصتي ودير لي لايك وابوني، وبقصيدة كل جمعة واثنين تسالوني. يا الغلط في حق الوالدين سمع وفهم المعاني، يا اللي يفضل الأم على الأب وطامع يعيش هاني، راه فضلهم عليك بجوج، إلا ما رضاو عليك في حياتك تعاني. الأم مسكينة بالوجع تألمات ما شفتيها، تغوت وتقول الله وانت ما سمعتيها. والأب مسكين من بعدها يجري ويجاري، وفاش يكبر تقدر تقول له خرج لي من داري. الأم مسكينة من بعد يفور بالحنان، وابتسامتها في وجهك كي الوردة في جنان. والأب مسكين بير عامر كله حكمة، ونهار تكبر ما تصوب ليه حتى كلمة. الأم مراية تعكس لك الكمال، تبغي ولدها يكون ديما في قمة الجمال. والأب يعكس لك الواقع والجد، ويعلمك لديال الناس يديك ما تمد. الأم تبغيك من الشوفة الأولى اللي تزاد فيها، وانت حاس وتشوف حبها ليك في عينيها. والأب مسكين عمرك تشوف حبك في عينيه، لكن من قلبه يبغيك وما يبين الشوق اللي فيه. الأم مسكينة تسهر معاك الليل إلا ما نعستي، وتبات تبكي إلا صابك شر أو الليلة مرتي. والأب مسكين قلبه يتقطع إلا شافها تبكي، اللي عنده الولاد فاهم كلامي بلا ما نحكي. أم إلا شافتك واحد تبغي تفشك وتخفف عليك، بالعاطفة تحكم ما عارفاش باللي راها تخرج عليك. والأب يخليك تقاتل وتحس بالمسؤولية، باش تعلم دوائر الزمان ومواقف رجولية. الأم تعطيك أمل في الدنيا وكيف تعيشها، والأب يعلمك كيف تدوز محاينها وتمشيها. الأم حملت بيك 9 شهور تعاني وتصبر، والأب يحملكم جميع على كتافه ما بقى من العمر. أم مسكينة اللي فقدها وفقد رضاها عمرو يدير الشام، والأب مسكين اللي خسرو ما يخافوا عليه زمان. إيوا قول لهم كلمة زينة ودير فيهم الخير، وقول الله يرحمهم كيف ربوني صغير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم.